في آخر اليوم بنطلب من كل واحد يكتب جواب للتاني، والحقيقة اللي كان بيتكتب كان دايما بيكون مفاجأة لدرجة إن الكلام ما ينفعش يتشرح. بابا حبيبي، شكرا إن أنت تستحملني طول السنين دي. بابا شكرا على كل حاجة أنت عملتها لي. أنا بحبك قوي يا بابا، وأنت لو ما كنتش موجود أنا ما كنتش هبقى موجودة. مبسوط إن حضرتك جبتني هنا ولعبت معايا ألعاب كتير. بتمنى إن أنت تبقى حاسس معايا بإن أنت فرحان معايا، ولو عملت أي حاجة تضايقك أوعدك إن أنا مش هعملها تاني. أنا بحب كلمة روحي منك، بحبك جدا جدا جدا، وربنا يخليك لي. أنا فعلا مش عارفة أقول إيه. أنا بحبك. جوجو، أنا هبدأ بالاعتذار ليكي وليك أنت بالذات أكتر من إخواتك. أنت عارفة أن أنت أحلى حاجة وأحلى إنسانة في الدنيا دي كلها. أنا بحبك قوي. عاوز أعرفك أنك أهم حاجة في حياتي، أني بحبك وهفضل أحبك زي ما أنت، بحب فيك كل حاجة أنت بتعملها. أنا للأسف شغلي خدني منك كتير، واكتشفت أنك بتكبري قدامي، واللحظات الحلوة اللي جمعتنا إحنا الاتنين ببعض قليلة جدا. أنا آسف. على فكرة أنا بتضايق جدا إني بكون معاقبك أو مزعلك، وبأني بنفسي في أوقات كتير لما العقاب بيطول. الدنيا دي كلها قبل ما أنت تتولدي كان حاجة، وبعد ما أنت اتولدت بقت حاجة تانية خالص. وأنا عايزك تكون أنت نفسك، ما تكونش أي حد، ما تكونش شبهي، ما تكونش شبه أي حد. كفاية بس إن أنت تكون أنت، تكون إنسان نافع لكل اللي حواليك. يوم ولادتك كان أسعد يوم في حياتي. دايما وشك حلو عليا أوي. بحب كل صفاتك، كل حياتك. أنا رب. بوعدك من النهاردة إن شاء الله إن أنا أحاول على قد ما أقدر أكون معاك فترة أكبر من اللي قبلها، وعارف إن أنت على طول إن شاء الله هتحقق حاجات كتير أنت تحلم بيها. أنا ربنا عوضني عن أمي بيك يا جوجو. مش عايزك تزعلي مني أبدا، كانش قصدي، أنا آسف. أنا كنت فاهم غلط. بحبك، بحبك جدا. ربنا يخليك ليا يا روحي. بابي.